الإسكندرية 23 قرناً من الحضارة. 23 قرناً كاملة مرت على إنشاء الإسكندرية على يد الإسكندر المقدوني لتكون جوهرة مملكته وعروس البحر الأبيض المتوسط. وشكلت الإسكندرية جزءاً هاماً من التاريخ قديماً وحديثاً. في بداية القرن الرابع قبل الميلاد لم تكن الإسكندرية سوى قرية صغيرة تدعى راكتوس أو راقودة، يحيط بها قرى صغيرة يقول عنها علماء الآثار أنها ربما كانت تعتبر موقعاً استراتيجياً لطرد الأقوام التي قد تهجم من حين لآخر من الناحية الغربية لوادي النيل، أو لربما كانت راكتوس مجرد قرية صغيرة تعتمد على الصيد ليس إلا. وعلى امتداد الساحل الرئيسي للقرية توجد جزيرة تسمى فاروس يوجد بها ميناء يخدم الجزيرة والقرى الساحلية معاً. في ذلك الوقت كانت مصر تحت الاحتلال الفارسي منذ سقوط حكم المصري القديم والأسرة 30 عام 343 قبل الميلاد. ولم تكن مصر الوحيدة الواقعة تحت احتلال الفرس، فقد كانت بلاد الشام والعراق واقعة أيضاً تحت هذا الاحتلال. وفي مقابل قوة الفرس كانت قوة الإغريق في ازدياد سريع، وبدأت المواجهة بينهما في ربيع عام 334 قبل الميلاد، واستمرت المعارك بينهما حتى دخل الإسكندر الأكبر مدينة صور ومن ثم إلى غزة، حتى أتم دخول مصر عام 333 قبل الميلاد. بعد دخول الإسكندر الأكبر مصر وطرده للفرس منها، استقبله المصريون بالترحاب نظراً للقسوة التي كانوا يعاملون بها تحت الاحتلال الفارسي. ولكي يؤكد الإسكندر الأكبر أنه جاء إلى مصر صديقاً وحليفاً وليس غازياً مستعمراً، اتجه لزيارة معبد الإله آمون إله مصر الأعظم في ذلك الوقت. فذهب إلى المعبد في واحة سيوة وأجرى له الكهنة طقوس التبني ليصبح الإسكندر الأكبر ابناً للإله آمون. وفي طريقه إلى المعبد مر بقرية للصيادين كانت تسمى راقودة، فأعجب بالمكان وقرر أن يبني مدينة تحمل اسمه لتكون نقطة وصل بين مصر واليونان، وهي مدينة الإسكندرية. ويرى المؤرخون أن اختيار الإسكندر لمدينة الإسكندرية كي تكون عاصمة لدولته استهدف في ذلك بتوجيه معلمه الروحي هوميروس في ملحمة الأوديسا، حيث ذهب تلماك ابن أوديسيوس ملك إيذاكا إلى منيالوس ملك سبارتا يسأله إن كان يعرف شيئاً عن مصير والده المختفي، فحكى منيالوس عن أهوال الحرب وشجاعة ملك إيثاكا وجيشه المفقود، وأنه بعدما أضنى التعب جيوشهم بلغوا شواطئ مصر عند جزيرة فاروس، وهناك كما يقول ملك سبارتا ارتوينا من كوثر هذه البلاد التي تجري من تحتها الأنهار. عهد الإسكندر الأكبر بناء الإسكندرية إلى المهندس دينوقراطيس، والذي قام بردم جزء من المياه يفصل بين جزيرة ممتدة أمام الساحل الرئيسي تدعى فاروس بها ميناء عتيق، وقرية راكتوس أو راقودة يحيط بها قرى صغيرة أخرى وبحيرة ماريوت، حيث جاء تصميم المدينة لتشبه الشطرنج على نمط المدن اليونانية.
بحيث تتعامد الشوارع الأفقية على الشوارع الرئيسية. اتسمت الإسكندرية في مطلعها بالصبغة العسكرية كمدينة للجند الإغريق، ثم تحولت أيام البطالمة الإغريق إلى مدينة ملكية بحدائقها وأعمدتها الرخامية البيضاء وشوارعها المتسعة، وتحولت في ذلك الحين إلى عاصمة لمصر، وأصبحت إحدى حواضر العلوم والفنون بعد أن شيد فيها البطالمة عدداً من المعالم الأخرى الكبرى أمثال مكتبتها الضخمة التي تعد أول معهد أبحاث حقيقي في التاريخ. ومنارتها التي أصبحت أحد عجائب الدنيا السبع في العالم، وكانت تطل على البحر وجنوب شرقي الميناء الشرقي الذي كان يطلق عليه الميناء الكبير. خضعت المدينة اسمياً للرومان عام 80 قبل الميلاد وفقاً لرغبة بطليموس العاشر، واستمر الأمر على هذا المنوال قرابة قرن من الزمن قبل أن تسقط بيد يوليوس قيصر عام 47 قبل الميلاد، عندما استغلت روما النزاع والحرب الأهلية القائمة بين بطليموس الثالث عشر ومستشاريه وشقيقته كليوباترا السابعة. وبعد عدة معارك انتصر قيصر وتم قتل أخيها، وبذلك استطاعت كليوباترا الانفراد بحكم مصر. وحسب رؤية بعض المؤرخين فقد تم حرق مكتبة الإسكندرية الشهيرة أثناء صراع يوليوس قيصر مع بطليموس الثالث عشر، وسقطت المدينة بيد القائد أوكتافيوس الذي أصبح لاحقاً الإمبراطور أغسطس عام 30 قبل الميلاد، وبهذا أصبحت مصر ولاية رومانية. ظلت الإسكندرية أكبر مدينة في الإمبراطورية الرومانية الواسعة بعد روما العاصمة. وأقدم الرومان على عمل العديد من الإصلاحات فيها، فقاموا بتجديد وإعادة حفر القناة القديمة التي كانت تربط نهر النيل والبحر الأحمر لخدمة التجارة. تزامن ميلاد الديانة المسيحية مع بداية الحكم الروماني في مصر، وحيث أن الديانة الجديدة بدأت تجذب الكثير من المصريين لها، فقد بدأ عصر من الاضطهاد، حيث كانت روما تريد فرض عبادة الإمبراطور وكذلك العبادات الوثنية على المصريين. تغير الأمر في عهد الإمبراطور ثيودوسيوس الكبير الذي أصدر مرسوماً ببطلان العبادات المصرية القديمة، فتم تدمير عدد من المعابد وتحويل بعضها الآخر إلى كنائس مثل معبد سرابيوم المقام للإله سرابيس، وذلك في عام 391 ميلادياً، حيث شيدت على أطلاله كنيستان. الإسكندرية والفتح الإسلامي. خضعت الإسكندرية للإمبراطورية البيزنطية بعد انقسام الإمبراطورية الرومانية إلى قسمين، غربي روماني وشرقي رومي بيزنطي. وخلال هذا العهد بدأ نور الديانة الإسلامية يسطع في شبه الجزيرة العربية، واستقطب أعدادا كبيرة من الناس، وكان رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم قد أرسل إلى حكام الدول المجاورة رسائل يدعوهم فيها إلى الإسلام.
وكان مقوقس مصر من ضمن هؤلاء الحكام. بعد وفاة النبي محمد خرج العرب المسلمون من شبه الجزيرة العربية لنشر الإسلام في أنحاء العالم المعروف، فانطلق عمرو بن العاص من القدس إلى مصر بعد أن شاور الخليفة عمر بن الخطاب، ونجح عمرو في فتح المدن المصرية، ولم يبق إلا الإسكندرية قصبة الديار المصرية وثانية حواجز الإمبراطورية البيزنطية، وكان الأسطول البيزنطي يحميها من البحر. ولكن شدة غارات المسلمين البرية جعلت الروم يوافقون على شروط الصلح، فجلت قواتهم وأسطولهم عن المدينة ودخلها المسلمون فاتحين، وأطلقوا الحرية الدينية للمسيحيين وأمنوهم على ممتلكاتهم وأرواحهم. بعد مدة قصيرة من السيطرة على المدينة، قام البيزنطيون بهجوم مضاد ليستعيدوا المدينة من جديد، إلا أن عمرو بن العاص استطاع هزيمتهم ودخل الإسكندرية مرة أخرى في صيف عام 646 ميلادية. ورحب الأقباط في الإسكندرية بقيادة بنيامين الأول بالمسلمين ترحيبا بالغا، وبذلك فقدت الإمبراطورية البيزنطية أغنى ولاياتها إلى الأبد. فقدت الإسكندرية مكانتها السياسية بعد ذلك بسبب اتخاذ عمرو بن العاص من الفسطاط عاصمة له بدلا منها، لكنها استمرت الميناء الرئيسي لمصر وأبرز مرافئها التجارية. شهدت الإسكندرية أحداثاً مهمة خلال القرن الثامن عشر، تمثلت بالحملة الفرنسية على مصر ودخول الجنود الفرنسيين بقيادة نابليون بونابرت الأول الإسكندرية في أوائل شهر يوليو عام 1798. واعتبرت الدولة العثمانية احتلال بونابرت لمصر اعتداء عليها، ووقف الإنجليز والروس إلى جانب العثمانيين، وسرعان ما التحمت القوات البريطانية مع الفرنسية في الإسكندرية في عام 1801 في معركة أدت لخروج القوات الفرنسية من مصر. في عام 1805 تولى محمد علي حكم مصر، وأبدى اهتماما كبيرا بالإسكندرية التي تدين لمحمد علي باشا بالنهضة، حيث أنه أعاد للمدينة الحياة بعدة وسائل. ففي عام 1820 تم الانتهاء من حفر قناة المحمودية لربط الإسكندرية بنهر النيل، مما كان له الفضل في إنعاش الاقتصاد. وقد صمم الميناء الغربي كي يكون هو الميناء الرسمي لمصر، وتم بناء منارة حديثة عند مدخله. كذلك فإن منطقة المنشية هي بالأساس من تصميم مهندسيه، كما شيد محمد علي عند رأس التين مقره المفضل. وأصبحت الإسكندرية هي مقر قناصل الدول الغربية، مما جعل لها شخصية أوروبية، حيث جذبت العديد من الفرنسيين واليونانيين والإيطاليين والشوام بسبب الانتعاشة التي سادت المدينة. كما أنشأ دار الصناعة البحرية في المدينة، والتي يطلق عليها حالياً الترسانة البحرية، وذلك لتلبية احتياجات الأسطول المصري. شهدت الإسكندرية خلال العصر الحديث الكثير من الأحداث، وخاصة عند بداية الاحتلال البريطاني لمصر، حيث قام الأسطول البريطاني بقصف المدينة لمدة يومين متواصلين، حتى استسلمت المدينة معلنة بداية الاحتلال البريطاني لمصر، والذي دام لأكثر من 70 عاماً.
وتحت الاحتلال البريطاني زاد عدد الأجانب وخاصة اليونانيين الذين أصبحوا يمثلون مركزاً ثقافياً ومالياً مهماً في المدينة. وتحولت الإسكندرية وقناة السويس إلى مواقع استراتيجية مهمة للقوات البريطانية. تعرضت المدينة لأضرار هائلة في فترة الحرب العالمية الثانية، حيث كانت تقصفها الطائرات الحربية لدول المحور خصوصاً الإيطالية والألمانية، ما تسبب في دمار ومقتل المئات، وكانت أكثر المدن المصرية تضرراً من تلك الحرب. مع قيام ثورة 23 من يوليو عام 1952 كانت الإسكندرية ساحة لأهم أحداثها الأولى، فالملك فاروق كان مقيما وقتها في قصر رأس التين، وطلبت منه الثورة التنازل عن العرش ومغادرة البلاد، ومن مينائها رحل فاروق على متن المحروسة إلى إيطاليا. ألغيت الملكية في مصر، وقامت الجمهورية المصرية بقيادة محمد نجيب ثم جمال عبد الناصر، الذي أعلن من الإسكندرية وبالتحديد ميدان المنشية تأميم قناة السويس.